السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم Primary 6. Today inshallah we'll complete Unit 1 Ratio with you Mr. Muhammad Nadi. Today inshallah we'll complete Lesson 3 Miscellaneous Exercise on Ratio and its Properties. Today inshallah we'll take some exercise related to the ratio and its properties. يا ريت حبايبي الحلوين نبدأ كلنا نجهز الشيت بتاعنا. الشيت موجود عندنا في الوصف أسفل الفيديو، ممكن نبدأ نعمله داونلود عشان نبدأ نذاكر مع بعض ونحل مع بعض الكويستشنز. وبعد يا حبايبي الحلوين ما اتعلمنا من الريشيو، the ratio is comparing between two numbers or two quantities with the same kind or same type. مهم جدا نحفظ الديفينيشن كويس عشان ممكن نجينا عليه question في الإكزام في الكومبليت يقول لي is comparing between two numbers or two quantities with the same type or with the same kind. فيقول لك الديفينيشن دوت بتاع مين، تروح انت كاتب فيها اسم الايه؟ الريشيو. اوكي طيب يلا بينا نشوف الكويستشنز. How can we have a question related to the ratio? Question number 1. The ratio between the number of girls and the number of boys in a school is 3:8. The number of girls and the number of boys in a school is 3:8. خلي بالنا حبايبي الأوردر is very important. الأوردر is very important. يعني هو لما يقول لي word girls الأول so we will write girls in the first and the second we have boys. طب مستر نكتب الورد الكامله ولا ممكن ناخد منها لتر؟ مش مشكله، اهم حاجه بس تكتب فوق حاجه تميز انت بتتكلم عن مين ومين. اوكي and under it 3:8. okay if the number of girls is 312 if the number of girls is 312 هنيجي على طول under girls هنبدا نكتب النمبر اللي هو مين 312. then find the number of boys. خلي بالنا حبايبي الكويستشن دوت is the opposite of the first two lessons. هو عكس اللي احنا كنا خدناه قبل كده. ليه؟ احنا كنا قبل كده كنا بناخد البيج نمبرز، يعني كنت بديك النمبر اوف بويز لوحدهم كام والجيرلز كام، وانا كنت بقول لك find the ratio in simplest form، وانت كنت بتعمل السمبلست فورم وتقعد تعمل ديفايد. المره دي is the opposite. انا دلوقتي مديك السمبلست فورم، يعني مديك الفاينل ريشيو ومديك نمبر من التو نمبرز اللي عندك وبقول لك انت هات لي النمبر الثاني كان كام. اوكي يبقى احنا عكسنا الكويستشن. انا دلوقتي مديك الفاينل ريشيو اللي هو السمبلست فورم ومديك نمبر من التو نمبرز دول وبقول لك يلا انت هات السكند نمبر. طب وده نجيبه ازاي يا مستر؟ بكل سهوله كل اللي هنعمله هنعمل كروس مالتيبليكيشن. كروس ايه؟ مالتيبليكيشن. So if I want to find the number of boys we will make this line. This line it means divide, okay, like a fraction. هنعمل multiply للتو نمبرز اللي هم الأوبوزيت لبعض اللي قدام بعض اللي هم 312 by 8 divided by 3 divided by كام؟ 3. ونبدأ يلا بينا نطلع الانسر عندنا. برافو علينا، ممكن نعمل simplify. divided 3 equal 1 and here divided 3 equals 1 and 12 so it will be 104. Then we'll start to make multiply. 8 by 4 equals 32, 2 carry up 3, 8 by 0 equals 0 and 3 it's here and 8 by 1 equals 8. So the number of boys equals 832. يبقى في حبايبي الحلوين الشاطرين بيحبوا يحلوها باي منتال، يحلوها بمخهم، وفي حبايبي تانيين بيستخدموا الكالكوليتر على طول ويطلعوا الانسرز، برضه مفيش مشكله بالنسبه لنا. اوكي؟ طيب question number 2. The ratio between the height of each of أيمن and مينا. نتكلم عن مين ومين؟ اللي بنتكلم عن أيمن يبقى دي أيمن أهو وادي مينا. اوكي The ratio between them it's 9 to 10. يبقى 9 الأول اللي هو أيمن ومينا كام؟ 10. خلي بالك again الأوردر is very important. ما تحطش بقى مينا الأول وأيمن التاني، لا زي ما هو قال لك أيمن in the first and مينا in the second يعملوا the same order. If مينا is 144 centimeter tall. طب فين مينا يا مستر الفيرست ولا السكند؟ قال لي لا السكند، يبقى under مينا هنا هو ادي ال 144 نكتب. وبعدين قال لي عشان نجيب النمبر اوف ايمن او الهايت اوف ايمن فاقول له كده ايمن the height equals 144 by 9. هنعمل ايه؟ 144 by 9 divided by 10. هنعمل 144 by 9
divided by 10 وعلى طول هنطلع الانسر equals 129.6 سنتيمتر. اوكي يا حبايبي، يلا بينا نشوف the next question. Question number 3. If the ratio between the weight of Henny and the weight of Ahmed is 5 to 6. طيب ادي هاني وادي احمد. الويت between them 5 to 6. Okay. And the weight of Ahmed is 60 kilogram. يبقى under أحمد هنكتب هنا 60 kilogram. اوعى حد يروح يعملها under هاني. Okay. So if I want to find the weight of Henny, how can we find it? So Henny equals 60 by 5 divided by 6. يعني نعمل cross multiplication أهو 60 by 5 divided by 6 and we will find the answer. هيطلع معانا الانسر equals 50 kilogram. The next question number 4. If the ratio between the age of a child and the age of his father, يبقى معانا child and father, okay, is 2 to 13. 2 to 13. If the child age is 6 years, يبقى under child we write 6. طب والfather هيكون كام؟ قال لي مش عارفين. طب وازاي نطلع النمبر of father؟ هنعمل ايه يا مستر؟ اقول له كده الfather equal 6 by 13 divided by 2. 6 by 13 divided by 2. ويلا بينا نطلع الانسر. divided 2 equal 1 and 6 divided 2 equal 3. 3 by 13 equals, برافو عليكم، equal 39. This is the final answer. طيب يا مستر نرجع تاني نكتبها هنا اهو؟ لا مش محتاجين بس نكتب ان الفاذر equal ونطلع الانسر على طول without anything. اوكي؟ طيب ممكن بعد ما نخلص 39 نكتب جنبها years يا مستر؟ يبقى كويس جدا ان انت كتبت بعدها اليونتس اللي هو ايه؟ كان مديها لك عند التشايلد. اوكي؟ يلا بينا question number 5. The ratio between Ayman's saving and Amr's saving is 5 to 9. If Amr's saving are 72, find the value of Ayman. يلا حبيبي هنعمل ايه؟ برافو عليكم. اول حاجة write the name. شاطرين. يبقى اول حاجة نعملها ايه؟ ادي أيمن and عمرو. And write the numbers 5 to 9. If عمرو is 72 يبقى under عمرو هنعمل هنا 72. Find the value of أيمن. فأقول له اوكي أيمن عندنا equal 72 by 5 divided by 9. Then we start to find the answer. Divided 9 equals 1 and here divided 9 equals 8. Then 8 by 5 equals 40. So Ayman now save 72. Amr save 72 and Ayman now save 40 pounds. Question number 6. The ratio between the lengths of two pieces of clothes is 9 to 10. طب يا مستر دلوقتي هو ما قاليش بقى two pieces of clothes دول اسمهم ايه؟ انا اعمل ايه؟ اقول له ولا حاجه خالص. انا ممكن اسميهم واقول والله first and the second. اوكي؟ طيب the two pieces دول first it's 9 and the second it's 10. And the length of the first piece is 86.4 meter. الفيرست 86.4 يبقى كتبناه فين يا مستر؟ under الفيرست. ما ينفعش انزله under the second. طيب find the length of the second. يلا نجيب السكند. هنجيب السكند ازاي؟ by making cross multiplication. So the second equal 86.4 multiplied by 10 divided by 9. Divided by كام؟ 9. So we will do 86.4 by 10 divided by 9. 86.4 by 10 divided by 9. So the answer will be 96 meter. Question number 7. A piece of wire was divided into two parts in the ratio 5 to 9.
طيب divided into two parts. احنا عارفين البارتس دول ايه؟ لا ممكن نسميهم first و second. A and B. shorts, longs and so on. طيب ممكن نخليهم first and second. is 5 to 9. If the length of the shortest part, shortest عندنا 45. Find the length of the piece of wire. عاوز يعرف يا ترى الواير كله كام. قال لي يا مستر الواير عندنا we divided into two parts. part منهم كان 5 والبارت التاني 9. قال لي ان الشورتست بارت ده لوحده 45 سنتيمتر. فيا ترى الواير كله بكام؟ فاقول له عشان اعرف اللينكس اوف اول واير لازم الاول اعرف الجريتست 1 بكام الاول، وبعد كده اكيد هنعمل لهم ايه؟ بلس. So if I want to find the second we will do 9 by 45 divided by 5. So it will be 45 divided 5 equal 9. So 9 by 9 equals 81. وبعدين يا مستر هقول بقى عشان يجيب اللينكس of all wire فاقول له كده يبقى الواير كله equal 81 plus 45 ويلا بينا نطلع الانسر يطلع معانا 126. 126. Question number 8. The ratio between the height of a building and the height of Cairo Tower is 4 over 15. طب يعني ايه 4 over 15 يا مستر؟ يعني 4 to 15. طب ال 4 to 15 دي كانت ratio between مين ومين؟ قال لي between the height of building يبقى احنا معانا ال building and the height of Cairo Tower يبقى معانا مين كمان؟ Cairo Tower. مدينا ال ratio between them 4 to 15. If the height of the building is 48 يبقى under building we write 48. حبايبي ما ننساش ال order is very important. Find the height of Cairo Tower. يا ترى الكايرو تاور عندنا هيكون كام؟ فلو حبينا نجيب الكايرو تاور هنقول له كده equal 48 multiplied by 15 divided by 4. ويلا بينا نروح بسرعة نطلع الانسر. We can use calculator to find the answer that we will do 48 by 15 divided by 4. We will see the answer equals 108 meters. 108 meters. خلاص كده يا حبايبي يبقى زي ما اتفقنا اهو ادي الريشيو. قرر ان احنا بنعمل ايه في الكويستشنز ديت. read the question well. determine which one is the first and which one is the second. After that, see if you have the first number, write it in the first, or if you have the second, write it in the second. Then do cross multiplication to find the missing unknown values. Now, question number 9. عندنا في question number 9 هنلاقي عندنا دلوقتي فكرة جديدة. خلاص احنا كنا خدنا الفكرة الأولانية ان هو بيديني التو نمبرز الفيرست والسكند وبيديني واحد من الاثنين وانا اجيب التاني. من اول question number 9 هيكون عندنا فكرة تانية جديدة. ايه هي بقى الفكرة الجديدة؟ بيقول لي the number of pupils in the 6th grade the number of pupils in the 6th grade in one of school is 260. So the number of pupils in the 6th grade in one of school is 260. And the ratio between the number of boys to girls is 6 to 7. يبقى هو دلوقتي مديني البويز and the girls the number of them it's 6 to 7. والنمبر التاني مديهوني يا مستر مش مديني النمبر اوف بويز لوحدهم كام او النمبر اوف جيرلز لوحدهم كام، ده مديني النمبر اوف pupils in 6th grade. مديني كل 6th grade كام. طيب فانا اعمل ايه يا مستر عشان نجيبها؟ عشان عايز اعرف البويز لوحدهم كام والجيرلز كام. قال لي سهله خالص. طالما انت مديني التوتال نمبر ليهم كلهم يعني مديني البويز والجيرلز كلهم مع بعض فبروح انا اعمل له هنا outside sum. sum دي or total. ممكن نكتب sum or total. sum or total it means that this is the total number of all boys and girls. طب وبعدين يا مستر؟ قال لي بناخد ال6 وال7 دول الاول نعمل لهم بلس. هنعمل لهم ايه 6 وال7؟ قال لي نعمل لهم بلس عشان يكون معايا كمان في الريشيو الاديشن between them. ف6 بلس 7 equal 13. قال لي وبعد كده انت اديتني هنا مين 260. اوكي طيب
حابين بقى نجيب النمبر اوف بويز اند النمبر اوف جيرلز. خلاص، من النمبرز اللي هم الاندر ايتش اذر دول، هم دول اللي هعمل معاهم الباي والديفايد، هم دول اللي هنعمل معاهم الباي والايه والديفايد، هم دول اللي هنعمل معاهم الباي والايه والديفايد. فبقول له لو حبينا نجيب النمبر اوف بويز بقول له ايكوال، ناخد النمبر اوف بويز اللي هو موجود عندنا اللي هي 6، نعمل لها باي النمبر داون، ادي الكروس اهو، ديفايدد مين؟ ديفايدد النمبرز الموجوده فوقيها اللي هي 13. طب لو حبينا نجيب النمبر اوف جيرلز يا مستر، قال لي we will do 7 by 216 برضو divided by 13. Then we start to find the answer. يطلع معايا the first one 120 and the second one it will be 140. يبقى again عملنا باي مع مين يا مستر؟ عملنا باي وديفايدد مع النمبرز اللي هي موجوده عندنا في الصم. طيب جبناهم منين؟ 260 هو اللي اداهاني، هو اللي عرفنا انا كده هعمل صم. طب ما انا ما عنديش الصم of between the two ratios، عملنا ما بينهم الايه؟ الصم. اوكي؟ طيب question number 10 again، يلا نسمعها تاني عشان نشوف how can we solve it again. In one of our schools there are 560 students. يبقى وعانا في السكول ديت ايه؟ معانا 560 students. If the number of girls equal number of girls equal 3 over 5 of the number of boys. يبقى دلوقتي مدينا الريليشن ما بين مين ومين؟ الجيرلز والبويز. الجيرلز is the first number اللي هي 3، والبويز the second number اللي هو عندنا ال 5. طيب ومديني التوتال نمبر ليهم ان هم كلهم 560، يعني مش مديني الجيرلز لوحدهم كام ولا البويز كام. طب نعمل ايه؟ برافو عليكم، نعمل هنا sum or total، والفيرست هنعمل بلس للتو نمبرز اللي هم 3 بلس 5 equals 8 and under it we write 560. وزي ما اتفقنا من خلال النمبرز دي هم دول اللي بعمل ما بينهم الباي والديفايد، هم دول اللي بعمل ما بينهم الايه؟ الباي والديفايد. يعني لما يطلب مني نجيب الجيرلز اقول له اوكي ادي الجيرلز اهم، الجيرلز كانت 3، هنعمل لها باي ال 560 divided by مين؟ divided by مين؟ النمبر above it اللي هي ال 8 ونطلع الانسر. طب لو عاوز البويز هقول له equals النمبر اوف بويز كانت كام عندنا؟ كانت 5 by 560 divided by 8. ويلا بينا نطلع الانسر. قال لي divided 8 equal 1، 56 divided 8 equals 7 so it will be 210 and the next one it will be 350. وكده لو حبينا نتاكد من الانسر بتاعتنا، لو عملنا لهم بلس اللي هم 210 وال 350 اكيد هيطلعوا معانا 560 زي ما احنا كنا عارفين. question number 11 حبايبي الحلوين، انا مش هحل، انا عاوزكم انتوا يلا كل واحد فيكم يبدا يوقف الفيديو دلوقتي حالا، تحل الكويستشن دوت وتبعتوا لي في الكومنت الانسر ليه هيطلع ايكوال كام عشان اشوف اخبار حبايبي ايه، فهمنا ولا ما فهمناش. طبعا هنا خلي بالك المره دي مديك بيقول لك find the two numbers if their sum is 56، يبقى برضه مديك الايه؟ السم، يبقى هنشتغل فيها زي questions number 9 and 10. اوكي؟ فيلا وروني بسرعه هتقدروا تحلوها ازاي، وابعتوا لي الانسر بسرعه في الايه؟ في الكومنت. ودلوقتي يلا بينا ناخد فكره جديده اللي هي question number كام؟ 12. هناخد question number 12. The ratio between سامح weight and يوسف weight is 5 to 7. طيب ادي سامح وادي يوسف. سامح 5 يوسف 7 and the difference. خلي بالك difference دي كنا دايما لما نشوفها واحنا صغننين كنا دايما بنقول بنعمل ايه؟ ماينس. يبقى انا الديفرنس هنا اهو وهنعمل ما بينهم ماينس. ما بين مين ومين؟ ما بين سامح ويوسف. طب يا مستر ما انا ما ينفعش اعمل 5 ماينس 7. ايوه بس تنفع تعمل 7 ماينس 5. انا يهمني تعمل ماينس الجريتست ماينس السمولست. فيبقى معانا 7 ماينس 5 equals 2. 7 minus 5 equals a 2. And the difference between their weight is 14. But difference between them is كام؟ 14. ادي 14 اهي.
Find the weight of each of them. يبقى زي الطريقة بتاعت الصم، بس المرة دي عملنا ماينس. المرة دي عملنا ايه؟ ماينس. يبقى دي ال 5 وال 7 عملنا لهم ماينس بقت 2، والنمبر اللي هو مدونا للديفرنس اللي هي ال 14 كتبناها اندر 8. وبعدين قال لي زي ما اتفقنا من التو نمبرز دول هم دول اللي هعمل ما بينهم الباي والديفايد. اوكي so يبقى سامح equals 5 by 14 divided 2 and Yusuf equals 7 by 14 divided 2. 7 by 14 divided 2. So the first will be 35 and the second will be 49 kilogram each one of them. Okay حبايبي؟ Okay. يلا now we'll start question number 13. Are you ready? Question number 13. The ratio between the heights of two buildings in a town is 7 to 4. يبقى you have two buildings. التو building ممكن نقول عليهم first and the second. Okay. طيب the ratio between them it's 7 to 4. If the difference ادي difference اهي يا مستر. Difference it means that we will do minus. ما بين ال 7 وال 4 it becomes 3 and the 9 under it. خلي بالك اوعى تغير البليس، اوعى تكتب ال 9 فوق وال 3 تحت. No. The first line as the same. The first line was 7 minus 4 equals 3. It's up and the 9 under it. ويلا بينا نروح نجيب ال first لوحده and also second. وزي ما اتفقنا between these two numbers هم دول اللي هنعمل معاهم الباي والايه والديفايد. So we will do 7 by 9 divided by 3 عشان 9 by 3 equals 3. 9 divided 3 equals 3. So 3 by 7 equals 21. And the second 4 by 9 divided by 3. So 9 divided 3 equals 3 by 4 equals 12. So 21 meter and 12 meters. Question number 14. The ratio between Amjad's money and Kareem's money is 7 to 9. So Amjad to Kareem. Find Amjad's money and Kareem's money. طيب هو عاوز يعرف امجد هيطلع بكام وكريم بكام. هو حد يقول لي امجد اصله ب 7 يا مستر وكريم ب 9؟ لا، دي الريشيو ما بينهم. لكن انا ما كنتش عارف امجد في الاول النمبر بتاعه كام وكريم كان كام. انا لسه عاوز اجيبهم. قال لي if Kareem's money exceed exceed it's a new word مهم جدا نحفظها. كريم money exceeds Amjad's money by 5. exceeds يعني ده أكبر منه. So this exceeds from the word of difference. Exceeds from the word of difference. So يبقى ال exceeds هي نفس ال difference اللي هو مداني بكام يا مستر؟ ب 5. So the first we will make 9 minus 7 equals 2 and under it is 5. وبعدين يلا بينا نشتغل على cross multiplication. So Amjad equal 7 by 5 divided 2 and Kareem equal 9 by 5 divided by 2. Then we start to find the answer. Okay. صعبة كده ولا سهلة؟ يا رب يكون كلنا فعلا فهمناها. Okay. So the first one, the answer will be 17.5 and the second one will be 22.5. Next question number 50. يبقى احنا لغايه دلوقتي اتعلمنا ان الديفرنس يعني هنعمل ماينس وكمان exceeds هنعمل ايه؟ برضه ماينس. طيب question number 15. If we divided a piece of building land between two brothers by the ratio 7 to 4 and if the share of the first more than the share of the second by 60. طيب يبقى if we divided a piece of building land between two brothers يبقى معنا ال first and the second 7 to 4. If the share of the first more than the share of the second by 60. وكمان more than from the words of
difference ان دوت اكبر منه. Okay, so 7 minus 4 equals 3 and under it equal 60. ويلا بينا نطلع الانسر، نجيب الفيرست equal what والسكند equals what. ما ننساش ان between these two numbers we will do divide between them. هم دول هنعمل منهم الباي والديفايد. That's 60 divided 3 equal 20. في حد ممكن يعمل لهم divided وياخد ال 20 بس اللي طلعت معانا يعملها 20 by 7 then 20 by 4. Or we can use the same steps اللي هي 7 by 60 divided 3 and 4 by 60 divided 3. وزي ما قلنا ان 60 divided 3 يعني 20. So 7 by 20 equal 140. And the next one, 6 divided 3 equal 20 by 4. So it will be 80. Question number 16. In a primary school which is mixed, if the ratio between the number of boys and that of girls is 5 to 3. Between boys, ratio between boys and girls is 5 to 3. Okay. If the number of boys more than of girls is 80. مستر محمد قال لنا لما يكون عندنا more than هنعمل ايه يا مستر؟ difference. لما يكون عندنا more than هنعمل ايه؟ difference. So 5 minus 3 equals 2 and under it is 80. اتفقنا ان التو numbers دول هنعمل ما بينهم ايه؟ هم دول بنستخدمهم في الباي والديفايد. So if we want to find the number of boys it will be 5 by 80 divided 2. And the number of girls equals what? 3 by 80 divided 2. Then we start to find the answer. 80 divided 2 first equals 40. So 40 by 5 equals 200. And 40 by 3 equals 120. Okay? So the answer here, 200 and 120. Question number 17. If the ratio between the areas of two pieces of land is 5 to 9, the ratio between the areas of two pieces of land is 5 to 9. So you have two pieces first and second. The areas between them it's 5 to 9. The area of one piece exceeds exceed هنعمل ايه؟ شاطرين حبايبي هنعمل difference. برافو عليكم. So the difference 5 minus 9 it's 4 or 9 minus 5 it's 4. Under it it's 132. Then we start to find the first. We will do 5 by 132 divided by 4. And the second equals 9 by 132 divided by 4. ويلا بينا نروح نطلع الانسر على طول. وسهل جدا ان انت تطلع الانسر بقى لوحدك ولا صعب؟ اكيد طبعا حبايبي الحلوين في كتير مننا هيقدر يعملها على طول بالمنتال ويطلع الانسر يطلع معانا 165. ازاي يا مستر؟ ممكن نعمل 132 divided 4 فتطلع معانا equal 33. Then we start to make by 5. Okay? And the 9 by 132 divided by 4 equals 297. يلا question number 18. In a school there are 300 pupils in the 6th grade who have a math exam. If the ratio of the pupils who succeeded to the pupils who failed. يا رب كلنا ننجح، يا رب نكون من الطلبة اللي هم succeeded، ويا رب ما يكونش ولا واحد منا من البيبلز who failed. طيب عندنا الريشيو between succeeded and failed is 5 to 1. This is the ratio between them. احنا عندنا يا مستر كام؟ قال لي 300 pupils in the 6th grade. طيب ال 300 pupils اللي عندنا دول يا ترى هم التوتال ولا الديفرنس؟ يا ترى هم التوتال ولا ديفرنت؟ لا يا مستر، طالما 300 pupils in the 6th grade يعني ده التوتال نمبر ليهم. يبقى خلي بالك مش هنرجع بقى نستخدم هنا difference، هنستخدم ايه؟ sum. عشان كده قلت لك
You must read the question well, determine which words that to tell for you that we will use sum or difference, or you have one of the two ratios, and use it to find the answer. So if I want to find the number or the pupil who succeeded, it equals 5 by 300 divided by 6, and the number of failure student equals 1 by 300 divided by 6. Then we start to complete. 300 divided by 6 equals 50, so the first will be 250 and the second will be 50. عشان احنا عرفنا خلاص ان 300 divided 6 equal 50. عملنا مرة 50 by 5 عملنا 50 by 1. Question number 19. If the ratio between the side lengths of two squares is 3 to 5. خلي بالنا المرة دي مديني الريشيو ما بين مين ومين؟ 2 squares، مدينا السايد lengths ليهم. يبقى ال first square and the second square is 3 to 5. And their sum سهلة جدا اهو، ادي السم 64. خلي بالنا اوعى حد يعمل ال 64 in the first line. Take care. طب هنعمل 3 plus 5 equals 8. يبقى يلا بينا نطلع ال first equals 3 by 64 divided by 8, and the second will be 5 by 64 divided 8. Then we'll start to find the answer. 64 divided 8 equals 8. So 8 by 3 equals 24, and 8 by 5 equals 40. Okay? Question number 20. تعالوا بقى نشوف في question number 20 شوية حاجات من اللي ممكن نكون نسيناها من primary 4 and primary 5. If the ratio between the two acute angles. يا رب نكون كلنا فاكرين ال acute angles. ال acute angles دول اللي هم كانوا two small angles، اللي هم كانوا الانجلز عندنا less than 90. كنا خدنا كده واحنا صغيرين في primary 4 و primary 5 ال acute angle and the right angle and obtuse angle. يبقى الفيرست دوت كان acute. Okay. And the second it's right. And the third it's obtuse. مهم جدا نفتكر النيمز دي. Okay. The ratio between the two acute angles in a right angled triangle. بيقول لي لو انا معايا right angled triangle. This right angled triangle بيديني الريشيو between the two acute angles. يبقى right angled triangle كان عنده one right and the other two angles are acute angles. Okay? يبقى معانا right and the two acute angles. طيب الريشيو between two acute angles 2 to 1. اوكي فممكن نسميهم اي نيم A to B 2 to 1. Find the measure of each angle. طيب دلوقتي يا مستر ولا هو مديني الاكيوت انجل بكام، يعني مش مديني الفيرست انجل لوحدها بكام، ولا السكند انجل كام، ولا هنا جايب لي في الكويستشن sum or difference. مش جايب لي هنا question ايه sum or difference. طب اعمل ايه يا مستر؟ how can we solve it؟ بنفتكر بقى حبايبي الحلوين some notes مهم جدا لازم نفتكرهم. ايه هم النوتس دي؟ اولا ان the sum of angles of triangle is 180. The sum of angles of triangle is 180. يعني الانجلز دي كلها لازم تطلع في الاخر ب 180. ولما هو يكون مديني انجل منهم رايت انجل يعني هي لوحدها ب 90، يبقى اكيد واحنا متاكدين التو انجلز التانيين دول هم كمان لو عملنا لهم بلس هيكونوا بكام؟ ب 90. هيكونوا بكام؟ ب 90 degree. خلاص اوكي؟ يبقى تاني افتكرنا وان انا كده معايا التراينجل لو هو رايت انجل تراينجل الانجل الواحده منهم ب 90 ديجري والتو انجلز التانيين هيكونوا بكام؟ هم كمان ب 90. يبقى انا دلوقتي بقيت عارف ان الصم ليهم ب 90. جبناها منين يا مستر؟ جبت النمبر دوت from your mind من مخنا. طب مخنا ده يعني احنا الفناه ولا جبناه من حاجه احنا كنا درسناها؟ لا جبناه من حاجه احنا درسناها قبل كده. طبعا احنا عارفين ان الماث كله بيكمل بعض. يعني ممكن يجي لي كويستشن في الاكزام تكون فيه فكره جديده
الفكره ديت معتمده على حاجه من اللي قبل كده، فلازم نكون شاطرين جدا ومجمعين النوتس اللي عندنا. It's very important معانا. So يبقى دي ال A to B هنعمل لهم بلس equal 3. يبقى جبت ال 90 دي منين يا مستر؟ من الانفورميشن اللي عارفينها من التريانجل، ان السم اوف انجلز اوف تريانجل 180، يبقوا التو انجلز اللي جوه دول هيكونوا هم كمان ب 90 لان انا جوه رايت انجل تريانجل. وبعدين بقى الكويستشن خلاص سهل، معانا ال A equals 2 by 90 divided 3 will B equals 1 by 90 divided 3. Then we start to find the answer. This angle is 30 degree and this one will be 60 degree. وكده نكون خلصنا يا مستر question number 20. question number 20 it's very important، مهم جدا لأنه معتمد على information ما خدناهاش السنة دي لكن عارفينها من قبل كده. ويلا بينا the last question on question number 21. If A to B equals 5 to 3 and the A minus B equals 8 then B equals what؟ بيجيلنا question زي كده في الاكزام بنلاقي حبايبي الحلوين بيبقوا تايهين فيه مش عارف ليه، مع انه question very easy. جايز تكون عشان احنا اتعودنا على البروبلم سولفنج اكتر فلما نقرا بنعرف نحل، لكن بيجي لنا question بالليترز من 2 B مع انه والله الليترز اسهل كتير. تعالوا نشوف كده الكويستشن. مديني الريشيو بتوين A to B، امشي على نفس الستبس اللي مستر محمد قال لك عليها، ادي ال A to B وادي ال 5 to 3. طيب اداني ايه بعد كده يا مستر؟ بيقول لي the difference between them اهو، مش عامل لي A minus B؟ يعني هو عامل لهم ماينس، يبقى انا اكتب له جنبها هنا ايه؟ difference. A minus B يعني ال 5 minus 3 اللي هي 2 مديني الديفرنس ليهم ب 8. الله، وتحل كويستشن عادي خالص زي الديفرنس اللي اتعلمناه. طب افرض يا مستر هنا كان في بلس ما بين الاي والبي، كنت هكتب هنا السم واعمل دول بلس واكتب النمبرز تحتيها على طول. خلاص، يبقى اللي احنا خدناه في البروبلم سولفنج نقدر نعمله بالسيمبلز الصغيره دي. then هو عاوز يعرف مين؟ قال والله انا عاوز اعرف البي بس بكام. قلت له اوكي، يبقى نعمل كروس مالتيبليكيشن 3 by 8 divided by 2. 8 divided 2 equals 4 so 4 by 3 equals 12 ومن هنا هيطلع معانا الانسر equal كام؟ 12. اوكي، ودلوقتي حبايبي نكون خلصنا كل الكويستشنز اللي عندنا. خلي بالنا ان انا في some words we use it today in some problem solving زي word sum total او النمبر اوف pupils النمبر اوف students، كل دول استخدمناهم عشان نعمل بلس اللي هو السم. في عندنا words تانيين اللي هي زي difference exceeds less than greater than or more than. كل الوردز دي اللي فيها difference ما بين حاجتين استخدمناهم النهارده عشان نعمل minus between the numbers. اوكي، يبقى خلي بالنا في الكويستشن تاني بيطلب مني حاجتين، يا اما بيديني نمبر من التو نمبرز اللي عندنا واحد منهم، واحد من الاثنين وانا بجيب التاني by using cross multiplication، يا اما بيدينا sum or difference، كلمه من كلمات السم او المعنى اللي يدل على السم زي total students number of students number of people او pupils، وممكن يديني كمان difference exceeds more than less than and all of it. كل ده بيديني الايه المينينج اوف ذا subtraction. خلي بالنا بنستخدم انهي واحده فيهم، نذاكر كويس، ويا رب تكون استفدنا النهارده من الفيديو الجميل. ان شاء الله في انتظاركم ان شاء الله في الفيديو القادم. ما ننساش كان في عندنا question في وسط الفيديو، ما ننساش نحله ونبعت الانسر في الكومنت. Thanks a lot for you. See you ان شاء الله next video with Mr. محمد النادي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.